تخيل كده تبقى بتلعب فورتنايت من موبايلك، وموبايلك ممكن يتسرق منك وانت في غفلة. في 2025 شاب من ألمانيا وهو بيلعب فورتنايت سرقت منه كل حاجة، كل حساباته. مش اللعبة نفسها اللي سرقت منه، ولكن ال AI اللي جوه اللعبة هو اللي سرق منه. ازاي؟ فورتنايت استخدمت AI علشان تسيطر على جميع الصفقات داخل اللعبة، لكن بنفس تقنية الهاكرز بيقدروا يدخلوا على موبايلك. بمجرد ما تفتح اللعبة بأي واي فاي عام، ال AI بيحلل معلوماتك حول موقعك، صوتك، وحتى رقمك الايمي بتاع الجهاز، الرقم التسلسلي بتاع الجهاز. فجأة بعد الماتش تلاقي موبايلك مقفل او اتسرق منك حسابات كاملة وانت مش دريان، وفجأة بتلاقي نفسك وانت مش واخد بالك حد بيبتزك بمعلومات عنك انت ومحدش واخد باله منك اصلا. الهاكرز دلوقتي والاي اي اجتمعوا مع بعض ضدك، وانت الوحيد اللي هتقدر تجمع وتقفل عليهم كل حاجة. بكل بساطة امتى اخر مرة اتأكدت ان شبكة الواي فاي بتاعتك في امان بجد؟ امتى هتخلي بجد موبايلك ما يبقاش في ايد حد حتى لو بيقولك اديني موبايلك اتكلم منه؟ 1000 سؤال وسؤال، ولكن مش ده الحل. الحل ان انا جاي هنا عشان احميك انت من اي هاكرز، سواء من الاي اي او من الهاكرز الحقيقيين. طيب، اللعبة ما تبقاش بوابة للسرقة، ولكن باختصار شديد اللعبة احنا بنلعب عشان نتبسط، عشان ننسى همومنا وننسى كل حاجة. بكل بساطة اقدر اقولك من النهاردة انت في امان طول ما سايبر مان معاك.